كارثة. سيتم إلغاء كأس العالم 2026 بعد العاصفة الثلجية وحالة الطوارئ بأمريكا. باش تفهم كمل الفيديو للآخر. ترامب يعلن حالة الطوارئ في 22 ولاية أمريكية، 240 مليون شخص في حالة طوارئ، وإلغاء 15 ألف رحلة طيران إلى الآن. نعم، وكأنما الله يعاقب أمريكا بعد كل ما عملته في البشرية. نعم سبحان الله، أرسل عاصفة ثلجية هي الأقوى منذ 127 سنة، أمطار غزيرة وعواصف غير مسبوقة، ودرجة الحرارة نزلت إلى أقل من 40 درجة، الكهرباء منقطعة وأجهزة التدفئة لا تعمل. عاصفة سببت حالات شلل في الحياة اليومية. ما كنتم ترونه ليست صور من أفلام رعب، للأسف هي صور من شوارع أمريكا. نعم، والأسوأ أن هذه العاصفة ما زالت في بدايتها وستستمر 5 أيام متواصلة. لذلك مهما كنت ومهما فعلت في تاريخك، أمر واحد من الله عز وجل قادر يمحيك من الخريطة. لذلك في كلمة أخيرة، توبوا إلى الله، وربي يحفظ كل المسلمين في أمريكا، وإن شاء الله سنحاول تغطية جميع الأخبار والكوارث القادمة. لذلك لا تنسى متابعتنا والصلاة على النبي، وشكرا.